سيداتي سادتي امام موريتانيا. よ こんにちは皆さん俺は بيزودي. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم فيديو ردة فعل المنتخب الموريتاني الشقيق اللي كنا بغينا نصوروا ليه فيديوهات، ولكن اخاه ما كناش تنساليو. وكي شتي ما صورنا للجزائر ضد موريتانيا، كان ماتش زوين، ما صورناش، ما صورتش البحر مصر ما بين الاردن والعراق اللي تأهلت فيه الاردن في الدقيقة الاخرى ب3-2. امير عبدو مدرب المنتخب الموريتاني اللي خلق المفاجاة في هذا من الفراقي اللي المنتخب ديالهم، فهمتي، ماشي جاو وتفرقع في هاد كاس العالم. الناس خدامين من زمان بحال كي خدامين حنا، قادو مؤسسات رياضيه. اوي داكشي ان شاء الله غادي يكون ماتش خيالي باذن الله، ويكون شي 5-4 هكاك بينا نستمتعوا بالبيوت. بطبيعة الحال تنتمناو للاخوان ديالنا الموريتانيين باش يربحوا، بطبيعة الحال بما انهم مسلمون نحن معهم. يا شو تجي oui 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 Cap Verde. وكي تنتعرفوا وكي جرات العادة نفكركم ونفكر راسي باش ندعيو مع خوتنا في فلسطين، الله يوفقهم والله ينصرهم. وكي قلت لك نعم اسيدي، Cap Verde شفناها كي لعبات ضد مصر، لعبوا بسبعة احتياطيين وكانوا في بعض الاحيان واعرين على مصر. كانوا خلاو مصر تا ماركات البيت، قالوا ماركيتي، مشاو ماركاو، خلاو ليها عاوتاني اللعب، ماركات البيت ما يمشي عاوتاني ماركاو البيت. داكشي علاش بغات تكون فرق، بيكون ماتش صعيب وموريتانيا، ولكن حتى موريتانيين عندهم تبارك الله، راه علاش شفتوا في الماتش الاخر ضد الجزائر راه لاعبين بحال لاعبين ال finale. يلا سيدي تنتمناو الماتش يكون زين باش نهيصو معاهم. تتفلى معلم بيض بيض اخ. نعم سيدي واخ. Oui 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 اش دار هذا؟ Hard luck المنتخب الشقيق المصري. البارح خسروا بالبيلانتيات ضد الكونغو، واخا مساكن ما لعبوش مزيان. الشوه ماشي هذه هي مصر اللي تنعرفوا، مصر فريق ماشي فريق، منتخب كبير، ولكن شحال هادي هما عطينا وسبحان الله العظيم الاحصائيات تتقول لك مصر لعبات سيدي 9 نتاع الماتشات في دور خروج المغلوب. ايش غادي نقول لك اخويا، ربحوا جوج ماتشات ضد المغرب في 2017 و 2019 ولا مع 2021. حنا اللي كنا تنديروا لهم عقده بهذا الجيل التعيس ديالهم اللي فيه لعاب واحد، ربحونا حنايا، كنا دايرين لهم عقده شي 35 عام ولا ما 40 عام. جا هذا الجيل مصفي، ولكن ماشي مشكل، ماشي مشكل، الكره هي هذيك. يلا خويا واد البيت واد، يلا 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 كفرة ان شاء الله لموريتانيا. Voilà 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 voilà، عاود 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 عاود. الله الله، طفى التليفون ما عرفت شحال دازت من دقيقة هو طفي. ويلي على فاول. يلا واخ واخ واخ، فيها فيها، عندك إصابة و قاسمة رقم 4 وبيدخل رقم 6 في 34 دقيقة. أول تغيير للمنتخب الموريتاني. ماتش فيه شوية الملل. سيري وادا وادا، يا خويا وخدم عقلك بشوي بشوي. شوف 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 عزوة، فوالا يلا يادي يادي. حشومة عليك حشومة عليك، كل والله الا حشومة عليك. زوينة زوينة، سير اخويا تماركي باش يتعل. الله يا خويا شاد الشوتم، والله الا حشومة عليك وحق الله. كابيتان هذا شوف، ها هو هذا، ها هو انا بغيتي تمشي تشوتها من تما انت هو انا نحشم انا ندير هاد اللعبات. والو والو، هادشي ما تيخلعش بشوية، كنا ناعسين بعدا. شوف ها شوف، ضربات الطاق، ها يا المعلم وخلاوه. يلا سيدي سالات الميطه الاولى، ما عندنا الميطه الثانية ان شاء الله. الميطه ما عندنا الشوط الثاني. عدنا مع محاولة خطيرة ل Cap Verde. الشوط الثاني ان شاء الله يكون. فيه شوية الكره راه خرج. يلا هو هذا، هو هذا. إيه شتي بات تسخن القضيه. محاولة لهيه، محاولة هنا. يا ربي السلامه. ناري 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 ناري. لا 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 لا، كاب فيردي مهاجمين. voilà عشيري، voilà voilà. الحمد لله، الحمد لله. ها هو هنا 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 هو. voilà، حشومه عليه. الله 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 والله يا خويا، الشبكة كلها محلولة قدامك. احسن فرصه. الله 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 الله. بما ان الكره واقفة وما كاين ما يدار، واش ما لاحظتوش معايا من نهار ولاو تيتفرجوا معنا البنات والعيالات في هاد الماتشات، حتى في هاد الكره السم والبغض جابوا لنا داكشي نتاعهم تاع جلسه الحمام، جابوا لنا الكره. وعرفتي البارح منين صاحبي، ماشي البارح والبارح، لا امتى، المهم زيد يا خويا، واحد الحسد وواحد البغض ولا في الرجال. عرفتي فاش كنا صغار وكنا تنلعبوا الكره وتيطرا شي مشكل، تقول ليه بركة مفعيلة العيالات وبزاف. اخا عرفتي الفيسبوك عندي وقت ما طلع كلشي قال لك تضحك على مصر، مصر خرجات. شوف، قال لك المثال ما تكونش ناكر للجميل. كنا شفنا المصريين كيشجعونا، ماشي المصريين كاع، خوتنا المسلمين، باش ما تبقاش تقول لي لا هذوك عرب. هاديك النهار واحد خرج قال لي اصافي درتي اللحية بغيتي تولي خليجي. شوف انسان عنده في عقلو، كيفاش درتي اللحية وليتي خليجي؟ شوف على فكرة عند هاد الناس هاد. فاش كنا تنلعبوا كاس العالم كلشي كان معانا، مصر، جزائريين، توانسه، موريتانيين، عاد نمشيو للخليج، فلسطين، السعوديه، قطريين، لبنانيين، عراقيين، اماراتيين، عمانيين، بحرينيين، كلشي كان معانا اخا. وانا على حساب هذاك الشيء اللي تنتفرج فيه انا، كاع هذوك اليوتيوب المصريين اللي تنتفرج فيهم اخا معانا قلبا وقالبا، ولا ما عرفت كيقولوا ليها. وتا دابا حتى في كاس افريقيا منين طرا كاع المشكل تاع اوناحي، خرجوا كانوا حياديين، ما هاجموه ما مشاو لجهة مصر، بقاو تيقولوا لا ما خاصش تقال هاد الهضره، انت لاعب كبير ومنتخب مصر فريق كبير. الحمق اللي بيقول لك لا، يجي شي واحد يقول لي لا سبعة داوها بالبكا وسميتو. انا مع ريالي، هاد الهضرة تنضلو نسمعوها في الريال، تيقول لك هاد تيتو 14 لقب تاع تشامبيونز ليغ ايامات الغفلة وبالغشو. ديك الهضرة ديما الفريق اللي تيدي بزاف تيلقى كثرة الهضره. داكشي علاش اخا حنا كنا تنساندو خوتنا المصريين. و نسيت واحد اللعيبة كنت بغيت نقولها دابا، النحلة والدبانه بجوجهم حشرات، ياك؟ ياك بجوجهم حشرات، ولكن وحده تعطينا العسل، وحده تدور في الزبل، وحده تدور في الحقول والورود والمسائل، وحده تدور في الزباله. يعني انت اختار، يا اما تكون دبانه يا اما تكون نحله. اخا بعدا انا على راسي اقسم بالله مرة وحده الا اللي طلع لي واحد الفيديو نتاع واحد القناة جزائرية وكان partagé واحد صاحبي وما رديتش البال وطلعت وبقيت تنتفرج، ما عمرني شفت شي واحد تيهاجمني، تنتفرج غير في هذوك اخا اللي تيشكرونا. داكشي علاش انا كنت متعاطف مع دوك الفرق كلهم، ماشي فرق، منتخبات. داكشي علاش نقول لك اصاحبي اختار البلاصة فين كاين انت، يا اما الزبالة يا اما بساتين الورود. وفاش تجي تبقى تطلع ليا المصريين خسروا طراري، هذاك الحسد وداك هاد الفعل هادو راه غير في العيالات هما اللي فيهم هاد السم هذا. انت خاصك تكون عندك الروح الرياضيه. مصر اللي تضحك عليها في اسوأ جيل ليها ربحاتنا غير بوحدنا، لعبات 9 الماتشات ربحات جوج ماتشات هما ضدنا. وسير المعلم قرا التاريخ عاد اجي بدا تهضر وتحط لي دوك les posts في الفيسبوك. هاد الفيديو بغيت نحطو في الفيسبوك حيت بزاف اخا طلعوا عندنا الدراري ولاو تيديروا داكشي العيالات بزاف والبنات. المهم شوف داك السم تاع جلسات الحمام، يا خليه الله يحفظك في جلسات الحمام. تفرجي في الكره تنتفرجوا فيها 90 دقيقه، وإلا كانوا اشواط اضافية تنتفرجوا في 120 دقيقه، ياك؟ وواحد النهار تاع الطليعة شتو فاش خسرات البارسا طلعتها على واحد الدري صاحبي حيت هو اللي جبدني كاع ما تن partager على البارسا، ياك؟ ملي تدوز 24 ساعة الا خسرنا صافي تنبردو، حيت حنا ما عايشينش على قبل الكره، عايشين على قبل باش نديرو بزاف د الحوايج، ياك؟ في راسك بعدا وحنا كمسلمين الهدف ديالنا هو ندخلو الجنه، يعني عندنا ما يدار في حياتنا. تنجيو نستمتعوا بماتش الكره تنتفرجوا فيه، خسرنا تيطلع لنا الدم شوية وتنبردو، كنا رابحين تنفرحوا نطلعوا على الفرقة اللي خسرات، والغد ليه السلام عليكم صافي. داك السم تاع جلسات الحمام خليه في جلسات الحمام. الله رجعوا، خرج اخويا الكره، خرج خرج. الله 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 الله، voilà. c'est هاكاك خرج داكشي اللي المنتخب الفلسطيني خسر ضد قطر. وايوا سالا الماتش 2-1 لقطر. فلسطين هي اللي ماركات الاولى، عاد ماركات قطر وماركات بيلانتي في الدقيقة 49 وسالا الماتش. hard luck لاخوتنا الفلسطينيين ومبروك لخوتنا القطريين. كنتمناو هما اللي يديو الكاس ولا السعودية ولا الاردن حتى هي دازت. المهم يديها منتخب عربي، وبما اننا بقينا حنا وموريتانيا كنتمناو نديوها حنايا بطبيعة الحال. الى تاهلات موريتانيا وتاهلنا، راه الماتش الجاي ضد موريتانيا، وديك الساعة غادي نربحو ان شاء الله ونمشيو لل finale. ما ربحناش وربحاتنا موريتانيا، غادي نشجعو موريتانيا باش يديها منتخب عربي. والله اكبر، ورا الجول، voilà voilà. هاد البيوتا هما اللي غادي يجيبوا لنا ان شاء الله الربح. منين ضاع هذا نمشيو نماركيو. الله يحفظكم، يلا سير. ماشي هادي المقاتلة اللي كنتو مقاتلين مع الجزائر، يلا وقد معنا. وربي السلامه، سير سير سير، contre-attaque، سير، جري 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 اخويا، voilà، سير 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 مع الخط. الله يا خويا، الله، حشومه عليك. الله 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 الله، يا ربي يا مولانا، الله تضحك يا ربي تضيع بيلانتي يا خويا الكافيرجي. يا ربي يا ربي، يلا يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي تضيع، يا ربي تضيع، يا ربي تضيع، يا ربي تضيع. والله صحابني مشى ليها. شتي الخلعة ضربها الوسط. يلا يلا، باقي لنا واحد 7 8 دقائق 10، نديرو شي حاجة. نوض يلا، تنقول لك يلا. عرفتي جبتي تاع لا لا، راه ما نماركوش بوحدنا، تلعبوا الكره بيناتنا باش نماركيو. سير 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 سير، voilà جبتيها، voilà voilà voilà، تقاتلتي عليها عزوه. 10 دقائق. اخوك خبير تحكيمي قديم. لا اش هاد، الله يا خويا على feinte ليك. ضرب passe، يلا شتي، ضرب ال passe، ضرب ال passe، ماشي تجي هذيك. شو انت بغيت تسكل تما؟ عزوه عزوه، يلا وكاين تلقاها، راه بغيت تزيد فيها بغات تولي خايبه. يا رب، اخر coup franc منتخب الموريتاني. شو انا داير هادشي في ودنيا. يلا خويا، ولا لا بعيدة. شوف الجول غادي تيتمشى بشوية، حشومه ضربها للدراري. oui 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 oui، voilà voilà voilà، عزوة، ولكن بعيدة، ما يطيح لكم تما. اخويا تتحس بهم بحال بردوا منين تأهلوا، حققوا الهدف ديالهم، ما لعبوش بنفس اللعب اللي لعبوا في الماتشات الاولين. يلا خويا، يلا يلا يلا، سكتني وماركي، يلا سكتني وماركي. باقي تجيب، سير، تعادل اخويا، التعادل، سير، voilà voilà voilà. باقي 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 دقيقة ولا جوج. يلا سير، contre-attaque، هو هذا هو هذا البيت ان شاء الله. سير سير يا ودي، bloqué. ها هو ها هو ها هو، يا هز هز. انتهاء المباراة بتفوق كاب فيردي، وإلا ربحنا غادي ندوزو نديرو معاها سجدة شكر للاعب موريتانيا. تيبين لك باللي هذا الفريق منتخب كان الحلم ديالو هو يتأهل، تأهل صافي هو يطيح. يلا سيدي، تنتمنى الفيديو يعجبكم. الى عجبكم دير j'aime، ما عجبكش انت تفرجتي معنا هبط abonner وفعل الجرس حيت عندنا الفيديوهات كتار. كان معكم الرائع دائما وابدا اللي غادي دير غدا ردة الفعل على المغرب وجنوب افريقيا. تنتمناو المغرب تربح بلا تفزليك بلا والو، لان العقدة نتاع جنوب افريقيا باقي عايشه معنا واخا هرسها هيرفي رونار. يلا كان معكم محمد حمزة بيزو من قناة نفخ تلاح.